بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بحضراتكم. موضوعنا النهارده حير كتير من اصحاب السيارات، علامه مزعجه ومشاكل كتيره بتحصل بسببها. العلامه دي هي علامه الماكينه او علامه الاعطال او ضوء عطل المحرك اللي بيسبب لنا مشاكل كتيره جدا. يلا بينا نروح مع بعض نشوف عنه كل شيء بالتفصيل. بعد ما شفنا مع بعض حلقة أخطر الحساسات وشفنا ازاي بتؤثر على المحرك وان في بعض الاحيان ما بيشتغلش المحرك لو فيها مشكلة او خلل، النهاردة الموضوع مع لمبة الاعطال هيبقى اكثر تعقيدا، لان اصبح عندي حساسات الاكسجين داخلة في الموضوع. عشان يشتغل المحرك انا محتاج هواء، محتاج وقود، محتاج شرارة اشتعال، ومحتاج كمان اشارة تجيلي من المخرجات بنسب الاداء او بنسب الهواء والوقود والاحتراق اللي بيتم في غرف الاسطوانات. يبقى عشان تظهر معايا لمبة الاعطال انا محتاج يبقى عندي خلل او مشكلة في الهواء وحساساته، او الوقود وحساساته، او شرارة الاشتعال وحساساتها، او المخرجات وحساساتها. يبقى اذا لمبة الاعطال دي مشكلة كبيرة، لابد ان انا استخدم جهاز فحص عشان اقدر احدد المشكلة منين، لان الاسباب كتيرة جدا. في بعض الاحيان بيجي سؤال للقناة يقول انا عندي مشكلة ولمبة الاعطال منورة في طابلوه السيارة وكل ما امسحها تظهر تاني، ده بيدل ان المشكلة لسه قائمة او موجودة. مهم ان انت تبدأ في عملية الفحص وتحدد خطة للإصلاح. لقيت المشكلة في حساسات الأكسجين يبقى هنبدأ بتنظيفها الأول. لقيت المشكلة في حساس الهواء يبقى هنبدأ بتنظيفه الأول. نبعد عن التكلفة العالية في عملية الإصلاح والصيانة، وده مهم جدا وكنا شرحناه على القناة إزاي تبدأ في عملية الإصلاح بأقل تكلفة ومن أقل شيء لأكبر شيء عشان تتجنب المصاريف الكتير اللي احنا في غنى عنها. ويا رب حضراتكم تكونوا استفدتم، وكل عام وأنتم بخير.